السلام عليكم وحياكم الله. معاكم عبد الله زبيد، واليوم نبي نناقش 3 نزالات متحمسين عليهم في يو اف سي 274. ما راح يكون تحليل شامل، فقط باختصار شنو توقعاتنا وليش، واكيد نبي نسمع آرائكم. اللي حاب يشارك معانا يكتب لنا بالكومنتس، ومو تنسون تسوون لايك وسبسكرايب. نبدي بالفايت الاول، مايكل تشاندلر وتوني فيرغسون. اوريدي قاعد نسمع الاغلب يتوقع ان مايكل تشاندلر راح يفوز. اتفق معاكم، ولكن بشرط واحد، ان مايكل تشاندلر ما يتهور ويشتط مثل ما صار مع براي ضد اوليفيرا. تشاندلر بالجوله الاولى صاد اوليفيرا وهي نوكتم داون، بلشوا الثانيه متوقع انه يقدر يعيدها، وفاجأ اوليفيرا بكاونتر ليفت هوك، وكلنا نذكر شلون انتهى الفايت. تشاندلر ايضا لازم ما يستهين في فيرغسون، خاصة على الارض. مو تنسون تشاندلر وفيرغسون اثنينهم خسروا ضد نفس الخصمين في اخر قتالاتهم، بس زيادة عليهم فيرغسون خسر ضد بنيل دريوش. طبعا اكيد نذكر الطريقة اللي خسر فيها فيرغسون ضد جيتشي واوليفيرا، ممكن نقول انها كانت وايد اسوأ من خسارة تشاندلر ضد نفس الخصمين. نزيد عليها ان توني فيرغسون حركته في اخر فايتات اصلا صايره بطيئه جدا، ومايكل تشاندلر ضرباته وحركته بشكل عام سريعه جدا. توقعاتنا مايكل تشاندلر يفوز بديسيجن، بس يدير باله وما يشتط ويستهين بشطاره فيرغسون بالجوجيتسو. الفايت الثاني ريماتش من قتالهم الأول في عام 2014. البطلة في وزن السترو ويت ثاغ روز نامايونز تواجه ذا كوكي مونستر كارلا اسبارزا. آخر مرة واجهوا بعض بالكيج هم كان فايت للقب السترو ويت في القتال النهائي من ذا أولتيميت فايتر سيزون 20. كارلا اسبارزا فازت بسبمشن رير نيكد تشوك بالجولة الثالثة. توقعاتنا للريماتش نفس النتيجة بالضبط. وايد ناس ما راح يتفقون معاي، اوريدي قاعد اسمعكم تطقطقون بتلفوناتكم. ادري مرت 8 سنين من الفايت الاخير، وادري ان روز ناميونز عندها 100% وين ريكورد ضد كل خصم واجهتها في ريماتش: تيشا توريز، يوانا يورجيتشك، جيسيكا اندراج، وجانغ وي لي. ولكن نعتقد ان في حال كارلا تتجنب السترايكينج من روز وتقدر تتحكم فيها بالمصارعه، كارلا راح تهدم معنويات روز وتنتصر عليها. ومعلومة حق اللي ما يدري، كارلا راح تحاول كثر ما تقدر تتجنب السترايكينج، مو بس عشان تفوز الحزام، بس هم لأنه وراها عرسها بعد أسبوع من قتالها ضد روز. شاركونا بآرائكم بالكومنتس، وقولوا لي إذا تتوقعون أن ممكن فرحة كارلا تكون فرحتين. واخيرا الحدث الرئيسي في يو اف سي 274، البطل بفئة وزن الخفيف تشارلز دو برونكس اوليفيرا ضد جاستن ذا هايلايت جيتشي. فايت صعب بالنسبة لي اني اكون واثق تماما باختياري، فايت خطر جدا للمقاتلين، ولكن سر النجاح لتشارلز اوليفيرا انه ينتبه من الكاونتر سترايكينج من جيتشي. مع ان اوليفيرا فاز بكاونتر سترايك ضد تشاندلر كان تذكرون، اعتقد الكاونتر سترايكينج من جيتشي افضل. طبعا بالنسبة لجيتشي لازم ينتبه من السبمشن جيم من اوليفيرا، ولازم ينتبه في اي وضعية، سواء كانوا واقفين مثل ما اوليفيرا سوى في بوريه وويل بروكس بالستاندينج رير نيكد تشوك، او سواء كانوا على الارض مثل ما سوى ب 18 واحد غيرهم. اوليفيرا عنده اكثر عدد سبمشنز باليو اف سي بين كل المقاتلين، وبالنسبه للسترايكينج دائما نشوفه يستخدم الكومبينيشنز وسرعته بالسترايكس. بالمقابل نشوف جيتشي يهتم اكثر بالدقه والقوه، وانه يضرب خصمه بالبيج نوك اوت بانشز. لا تستغربون اذا شفتوا جيتشي ينهي الفايت بكاونتر سترايك، وحطوا ببالكم انه حتى لو طاح اوليفيرا بنوك داون هم ممكن يصيد جيتشي بسبمشن. اختياري النهائي للفايت جاستن جيتشي تي كي او خلال اول 3 جولات. انتوا وش رايكم؟ تتفقون معاي؟ كتبوا بالكومنتس. ما تتفقون معاي هم خلينا نسمع اصواتكم، سواء متفقين باختياري ولا لا. اعتقد كلنا متفقين ان يو اف سي 274 راح يكون ايفنت قوي. مشكورين على متابعتكم ومشاركتكم، ومو تنسون اللايك والسبسكرايب، والسلام عليكم.